السلام عليكم ورحمة الله إخواني أخواتي، ومنور تحييكم تحية تقدير واحترام. اليوم غناخدكم معايا لواحد المكان جميل جدا، لواحد النزهة. هو من النزهة يعني الأخيرة تقريبا في خلال هذا الفصل، هذا ديال هذا العام، فصل الصيف. فهو فصل الخريف لأن كان الجو شوية بارد، خارجة شوية الشميشة كيف ما كتشوفوا، واستغلينا الفرصة باش تكون واحد النزهة لواحد المكان جميل جدا لأول مرة كنمشي ليه. كان نشكر الأصدقاء اللي كانوا فايتين مجي ليه وقالوا لنا عليه على هذا المكان هذا، وجينا معاهم مجموعين. كيف ما كتشوفوا هنايا الناس بالكرفان كيجلسوا تمايا وكيبقاو موجهين مع البحر. ومن هاد الجهه كاين يعني المكان ديال اللي بغى يدير الباربيكيو، اللي بغى يجلس تما الاطفال يلعبوا. فما كانش يعني مشكل ديال الباركين اولا الموقف ديال السيارات، هنايا بالمجان ممكن تحط السياره ديالك في اي مكان. هاد المكان هذا خوتي خواتاتي بعيد شويه عليا، تقريبا بشي 50 دقيقه ديال الطريق، والاسم ديالو لوك لوموند، خارج مدينة غلاسكو اللي كنسكن فيها في اسكتلندا. مكان رائع رائع صراحة جدا، يعني طبيعة ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا هنايا مناظر خلابة. وهنايا بدا احد الاصدقاء باش يوجد لنا الباربيكيو ديال اليوم. هو صراحة دائما كيتكلف، مشكورا عزيز عليه، يعني هو اللي يتكلف بها. ومن طبيعة الحال أنا والزوجة ديالو يعني كنكونوا وجدنا ديجا سلطات ومشروبات وكل شيء. هذا المنظر اللي كاين قبالتنا، حنا جالسين دابا قبالة هذا المنظر هذا اللي فيه البحر. بالنسبة للناس هنا كيقولوا هنايا راه هذا هو البحر. كاينين الناس اللي تيجيو هنا باش ياخذوا شوية الشمس والسباحة من طبيعة الحال. بناتي في هاد الأوقات في الوقيته هذه كانوا مشغولين مع صحاباتهم كيلعبوا، والباربيكيو ما شاء الله راه بدات كتشعل. اوقات جميله. دابا غنتوادعوا مع البيكنيك اولا النزهات من هذا النوع هذا حتى الصيف لما يجي، اولا الربيع، فصل الربيع ان شاء الله. واخا حنا شويه كيجينا فصل الربيع شويه معطل، تقريبا حتى شهر 4 هكاك، 4 5 عاد كيزيان يعني الجو اكثر. وهنا هذه هي البلايصه اللي قلت لكم عليها. بالنسبه للناس هنايا كيقولوا ان هذا البحر. فكاين واحد الصغير، واحد المساحه صغيره ديال الرمله، وكيجلسوا تمايا الناس فين كيتشمشوا كيف ما كتشوفوا هنايا، والمساحه الاخرى كلها الماء. فما قدرتش نحاول ندور الكاميرا باش نصور الجوانب، لان كانوا الناس تمايا كيمارسوا السباحه. وحتى ان هاد المنظر هذا ديال هاد الاشجار هكا طايحه على الماء كيف ما كتشوفوا، يعني منظر سبحان الله رائع جدا. كنتمنىكم تكونوا كتستمتعوا معايا بهاد المناظر هذه من اسكتلندا، واللي حتى انا كنكتشفها معكم اول مره. كنبغي نشكركم كاملين على الدعم ديالكم للقناه، وعلى كل واحد اللي كيخلي ليا شي تعليق زوين وكيخلي ليا البصمه. ما تنسوناش من البصمات ديالكم، كيف ما سبق الذكر ان البصمات ديالكم كيعاونونا باش يقترح اليوتيوب الفيديوهات ديالنا في اماكن اخرى في دول اخرى. فشكرا لكم كاملين، ومرحبا بالناس اللي جاوا جداد للقناه، وحتى الناس الاوفياء اللي دائما معنا، وحنا دائما معكم. من طبيعه الحال راه المؤثر في عالم اليوتيوب راه ما تيكونش بوحدو كافي باش فقط يسجل فيديوهات ويليحهم، راه حتى الناس اللي هما اللي كيدعموا المشاهدين، نتوما اللي كتتبعونا واللي كتشاهدونا واللي كتشجعونا من طبيعة الحال، والفضل كيرجع لكم بعد الله سبحانه وتعالى. فشكرا لكم دائما.
مناظر رائعة. هاد المكان هذا لوك لوموند اللي قلت كيبعد على مدينة غلاسكو، المركز ديال المدينة تقريبا بشي 50 دقيقة بالسيارة من طبيعة الحال. عفوا. كنتمنى انني في الحقيقة نرجع ليه مرة اخرى، واكيد غادي نرجع ان شاء الله، لان حتى البنات ديالي يعجبهم الحال، وكاين يعني امكنة فين يلعبوا، كاين مساحة يعني خضراء كبيرة، والماء صراحة يعني قبالتنا وداير بينا واحد المنظر سبحان الله يعني رائع جدا. كنعتذر لان هنا قطعت الصوت ديال المياه، لان كان عليا نحذف الصوت لان كانوا الاطفال معايا. والغاية أكيد من هاد المناظر هادي باش الواحد يستمتع بها ويتعاونوا في الاسترخاء. هنايا البربكوة راها ما شاء الله راها بدات كتوجد، وفي الحقيقة جاني الجوع في هاد الوقيته. فكان هذا دجاج التشيكن تندوري وتشيكن مالاي، او لا الدجاج تندوري بصلصة التندوري والمالاي، وهما واحد معروف يعني هذا الاكل هذا عند الباكستان. وبعد يعني الخضر والسلطة من طبيعة الحال. ان شاء الله منين نبداو مره اخرى هاد النزهات هادو البيكنيك، ان شاء الله نتقاسم معكم الحويجات اللي ضروريين ان الواحد ياخذهم معاه في الفتره هذه، في هاد الوقيته هذه ملي كيمشي للنزهه، الحوايج اللي هما ضروريين اللي ساهلين في الاستعمال نتقاسمها معكم ان شاء الله في فرصه اخرى بحول الله. هذه كانت في المكان اللي كنا جالسين فيه من مورانا، يعني البحر قدامك ومن مورانا كان هذاك المنظر هذاك ديال الماء. ونخليكم في هذه اللقطة الأخيرة اللي عجبتني كتير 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 بزاف، وهو هاد الشجيرة هذه في هذا المكان هذه بهاد الألوان هذه وهاد الثمرات اللي فيها، هذاك اللون اللي فيها سبحان الله، كان واحد المنظر رائع. شكرا لكم، نلقاكم في فيديو قادم إن شاء الله. تحياتي لكم جميعا، أحبكم في الله.